ولحد الان واحنا في سنه 2026 والمخابرات العراقيه عقاراتها متجاوزين عليها 44 عقار. 2026 وزاره الدفاع عقاراتها 1444. بال 2003 عقارات وزاره الدفاع ايش قد؟ 14700. مستحيل. اي والله نقص ايش قد عندك؟ 12000. 13000 عقار. 12000 هذه الورقه امامك، يعني تشوف فيها الامانه العامه لمجلس الوزراء اكو تجاوز على عقارات عدد 2، البنك المركزي 23 عقار متجاوز عليه، اللجنه الاولمبيه عدد 2 عقارات، جهاز الامن الوطني 5 عقارات متجاوز عليها، محافظه بغداد 7 عقارات، جهاز المخابرات كذلك 44 عقار متجاوز عليه. شوف حتى المخابرات متجاوزين على عقاراته. اي اجلكم الله اي استهتار موجود من دول المتنفذين. يعني جهاز المخابرات اكو عالم متجاوزه على املاكه. جهاز المخابرات بالمناسبه خلي يكون بعلمك عقارات الموجوده عندما زمن الملعون صدام اكو بيها مخليها باسماء حتى يتم اشغالها من قبل المنتسبين السابقين دون اشعار المواطن هذا رجل مخابرات. هاي العقارات بعضها سيطروا عليها في كربلاء والنجف كانت موجوده، قيمه العقار الواحد لا يقل عن 10 الى 15 مليار وانباع ب 30. يعني شنو هذا العقار اللي ب 10 و15 مليار؟ المخابرات العراقيه عقاراتها مخفيه سابقا. أوكي. فاجت بعض الجهات سيطرت على هذه العقارات واخذتها بدون ما ترجعها للمخابرات العراقيه. بكربلاء والنجف. بكربلاء والنجف وكذلك في بغداد. ولحد الان واحنا في سنه 2026 والمخابرات العراقيه عقاراتها متجاوزين عليها 44 عقار. كفر بالاسلام هذا. هاي ورا التجاوزات اللي ما ادري هذيك من غير العقارات اللي خسرتها المخابرات. اللي هي احنا ما ندري بيها. هاي زين. لانه مسجله باسماء مواطنين، لان كان المخابرات ما يسجلوها. اشيل المخابرات خلي ليها على جهه واجي وياك لوزاره تمتلك سلاح وقوه لا تضاهيها قوه اخرى هي وزاره الدفاع. وزاره الدفاع من اجوا يجردون عقاراتها، ايش قد عقاراتها طلعت؟ 1700 تقريبا عقار. خليني اعطيك اياها بالعدد المضبوط. 1444 عقار. هاي اللي عندنا اللي عندها وزاره الدفاع بسنه 2026. 2026 وزاره الدفاع عقاراتها 1444. بال 2003 عقارات وزاره الدفاع ايش قد؟ 14700. مستحيل. اي والله 14700. بال 2026 اني الان القى وزارات الدفاع مو نقص ايش قد عندك؟ 12000. 13000 عقار. 12000 وشويه. 13000 عقار. يابا وينها عقارات وزاره الدفاع؟ قيمتها تريليونين. 13000 عقار بس وزاره الدفاع. بس وزاره الدفاع. لزموا الجماعه. وين راحن؟ اجى برايمر احنا شو سووا بينا الامريكان؟ اجى برايمر قال حلوا وزاره الدفاع واخذوا عقاراتها. منو اخذ عقاراتها؟ جابوا العقارات ما يعرفونها كلها، حالوهم سقطوا شكوا سند لوزاره الدفاع والاراضي اللي يبانين بيها والمعسكرات اعطوها لوزاره الماليه. اجى احد الوزراء قال ما زالت وزاره الدفاع يعني عقاراتها ما ترجع. بعد صارت انه ما رجع لها وزاره الدفاع، رجع الكتاب قال لهم عمي وزاره الدفاع ترى رجعوا ما تنحل، هاي عقاراتها لازم ترجع لها قيمه هاي عقاراتها. يعني هسه اذا اجي وياك وين راح العقارات؟ والله معسكر من المعسكرات قيمته لا تقل عن 20 يمكن تريليون، لان مساحته 4000 دولار. وين راح؟ فرهود. يعني شنو؟ تجاوزات واخذت جهه اخرى وقسموه بعض قطع، وجت جهه اخرى رادت تاخذ استثمار والمعسكر انمرد نهائيا. هذا مكان واحد من عده مكانات موجوده. 13000 عقار. اعطوا استثمارات عقارات وزاره الدفاع، اجوا الجماعه قالوا اعطونا بيوت وزاره الدفاع خلينا نشتريها. صدروا كتاب قالوا بيعوا بيوت وزاره الدفاع، باعوهن بيوت وزاره الدفاع يا محفوظ السلامه ب 11 مليون بيت وب 17 مليون يباع بيت. اسالك بالله 17 مليون دينار؟ اي هاي بدون ذكر اسماء المشترين، اقري هاي الاسماء 10 مليون و17 مليون فلان. شنو هاي 10 مليون و620 الف؟ اي 10 مليون باعوا لي بيت مال وزاره الدفاع راح الفرهود. قيمه عقاريه هاي مو املاك دوله هذه. 900,000 دينار؟ هاي شنو دينار؟ هاي دنانير ست، هاي دنانير. 900,000 دينار يشتري بيت؟ هذا ال 900 احتمال 9 مليون يمش نقص صفر او كذا، هن بالملايين ست، ما تجاوزت المبالغ الاكثر. 900,000 اي ما تجاوزت المبالغ هاي الاكثر. بمليونين؟ معقول؟ يعني هاي العقارات اللي يعني قيمتها تريليونات ست، مليونين و300,000 ست بالاسماء انا عندي. شو قصه؟ والله فرهود.
ليش هيك صارت بهاي العقارات؟ 13,000 عقار اسال بالله ايش قد بيهن، انا رجعوا لي اياهن لوزاره الدفاع. يسووا لي جرد، منه اجى قال يابا تعالوا يا وزاره الدفاع ترى ذني كلهن سجلن باسم وزاره الماليه، ماكو احد سوى مقاطعه ما بين ذني الاثنين لحد ما صدر قرار في سنه 2024 25 من المحكمه الزمت وزاره الماليه العقار المسجل باسم وزاره الدفاع ومخصص لها تركوه، رجعوا لهم خلي يسجل، اللي راحن عيفوهن واللي راحن منه راح جرتهن، سوينا جرد عليهن وسلمنا هذا الملف لرئيس الوزراء السابق. منو مشتريهن ذني؟ يعني ضباط منتسبين؟ لا بيهم ولا ضباط ولا منتسبين، بيهم عندنا هواي سياسيين. ليش مو بس عيفي هاي العقارات، اجوا الجماعه قالوا ما نكتفي، نريد نبيع لكم، هسه احنا راح نطلع عن الموضوع